السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ اموركم على خير؟ وليداتكم كاع معز عليكم. اليوم اختي جيت نشارك معكم لقطات من الموسم اللي حضرت ليه مؤخرا في العطلة وعاد كتاب نزلو لكم. نتمنى يا ربي ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. اول حاجة حنا غير فقنا، جينا نفطروا في هنايا في نوكيلا، ما فطرناش في الخيمة، كان الجو زوين ومبرد وباقا الشمس ما طنطناتش. ايوا جينا اختي لهاد القهيوه زوينة calme عائلية، كنتسناو بابا حيت كان جاي من كازا على قبل الموسم. جلسنا هنايا في هاد القهيوه وكنتسناوه بين ما جا. حماد طالع ليه الدم، قال لي شري لي مناضه مع الصباح. قلت له ولدي تتفطر فطور على مزينات واتاي منعنع ومسيمنات سخان، يلا خارجين وباغي ليا الموناضه. لا لا قدي مسمنه الوجه. خليها هنايا، خليها احمد صايب عينك وي كيخلع صاحبتي زومبي. نوضي حدا الخيمة، نوض. يلا شفتي هذه. تعالوا دخلوا من هنا ما نوصلهاش. اج بحال ديالك يا جميل قد الوجهين. هكاك 100 ريال. اما اللي بغا يتقبو دينات وبالحلقات وبدون الم 300 ريال. اندر مزيان 300 ريال. ويسمعتو الدريجات غير 5 دريمات cadeau السنة كتفرق اليوم و garantie 5 درهم حاجة cadeau اليوم 5 درهم الياسه. ويسمعتو الدريجات والكورنيطات 3 كادير هيا جات cadeau اليوم كتفرق السلعة و garantie 5 درهم حاجة. خاتم ديال اكادير ما كيتغير ما كيتبدل غير 5 درهم. غورميطه ديال الليدوجن هي 5. والحليوات ما نقول لي ما يقول لي. ودوك اللي جالسين الرئيس العامل. لا لا وين. انا ما كنقدش على داك الصهد والحرارة والشمس والغبره. صافي جيت هنايا، كتعرفوا ان في الموسم كل دوار كتكون عنده خزانه ديالو. جيت هنا الخزانة ديال دوارنا، جلست حدا الطيابه عندها واحد البلاصة ديالها. مسكينه جابوا لها كربه العنب، غسلات وعطاتني ذوقاتني شوية، صورت لكم عنيبات ديال البلاد. هنا فاش كانت كتحط قلت لها واش مسموح نصور، قالت لي خذي راحتك، تبارك الله عليها متوله نقية. قال لي عمي مسكين، قال لي عندها واحد السفه عجباتني، الله يعطيها صحتها. والله صعيب انك تخدمي في هذوك الظروف. عرفتي نهار السبت قالت لي مسكينه فين ما كنغسل الماعن كيرجعوا يتغبروا ليا، كان واحد العجاج نهار السبت ما نقولش لكم، اللي حداك ما تشوفيش، الناس عماو لهم العينين، كلشي كيدوز كيبان لك مكمم، داير كمامه داير نضاضر. قالت لي كنغسل الماعن ونعاود نغسلهم ونغسل ونعاود نغسل. المهم الله يجازيها بخير، وكاع داكشي اللي عطاوها قليل في حقها، الصهد والحرارة ومقابله جوج كوانن. الصراحة صعيبة والله. عاد الغبرة كي قالت هي كتغسل الماعن وتعاود تعجو وتعاود تغسلهم، كتبات تما في البرد. الحمد لله، الله يجازيها بالخير. هادشي اللي غادي نقول. وبصراحة ظريفة، بقيت مجمعة معاها. هي قالت لي انا من بن كرير، قالت لي ما عمرني ما جيت الموسم، اول عام كنجي ليه. ايوا ان شاء الله يكون عليك بالرزق والصحيحه اختي والسلامة وطول العمر، وتجي وتعاودي ومرحبا بك. حنا راه الا جيتي مرة كتعاودي تجي مرة ومرة ومرة. هنا كانت مسكينه كتحط هنايا في ديك الصفة. حنايا ما تغديناش واخا شدونا مساكن، حيت هذيك القهوة اللي فطرنا فيها مع الصباح قلنا للسيد يصايب لينا شي طاجين ويخليه تنرجعوا. الطوموبيل حتى هي خليتها تما حداه. صافي كنا عقدنا معاه ودرنا معاه انه يطيب لينا طويجين. خالي كان هو اللي مكلف في هذا الموسم، تحية من هنا خالي عبد الرحيم. تكلف وداز كلشي منظم وكلشي هو هذاك، كلشي على حقه وطريقه تبارك الله عليهم. هو ولا الدوار بطبيعة الحال، شي 4 ولا 5 من الدراري ديال الدوار تكلفوا ونظموا ديك الشيء. ايوا هذا ما كان ديال بوشان. شو ولدك دولا جميلة، جيب بحال قرعه المناضل. شنو نصور فيك بنيتي؟ لا ما خصهاش تخلط احمد. يلا شرب. يلا مزيان. ها قدام. صافي هنا حمات القايله وطنطنات الشمس. صافي غادي نمشيو، الله يجعل البركة. تغدينا الله يخلف، غادي نمشيو نشدو الطريق للدوار. بابا كي قلت لكم يلاه جا من كازا، جا باش يحضر الموسم خصيصا. غادي نمشيو للدوار واني معكم. شكون اللي بحالي كتعجبو هاد القراية ديال الطلبة؟ انا راه كنحماق عليهم. عرفتي كنمشي للموسم، احسن حاجة كتعجبني هي هاد القراية. كان هاد العام الضيف ديال الموسم هو العيون كوشي، وكل ما كانش هاد الموسم معروف بالقرايه ديال القران الادعية، وفيه الطلبة كيجيو من كل دوار وكيتجمعوا هنايا على قراءة القران، ما كانش الشيخ بحال الشيخ العيون كوشي غادي يحضر. كاينين مواسم اخرين بلا ما نذكر، راكم عارفين الشيخات السهرات حتى الصباح. موسمنا كان نفتخروا به، موسم ديال القران وديال الطلبة. وشوف واش جيب لكم تما كنت ما جيب لكم طابله تما وشربوا. يلا بركوا الطابله قاعد حطيها لي تما. شوفي راضية حطيها لي برا، حطيها لهم برا برا. وما غير الصبر. اللي كاين هنا ونجيب لهم. سمحي لنا الله يسهل عليك. يا عبد الله سمح لي والله.